تام جديد. جيلان غتكون ضيفة ديالنا على ميديا قريبا ان شاء الله. وهذه الاغنيه اللي عجبتكم يمكن لكم تطلبوها، تدخل سباق الاغاني توب 5 على ميديا. مرحبا بكم في حلقه يوم الاثنين 3 سبتمبر 2018. نحن معكم في بدايه الموسم السابع من برنامجكم برنامج موزايك. اذا نعطيكم البروغرام ديال اليوم. بعد قليل غادي يكون معنا بلال المرميد اللي كان تتواجد في فينيز، وصل معطل، كان خاصو يكون حاضر معنا اليوم من خلال برنامج موزايك. بعد الموجز الإخباري وسينما بلال المرميد غادي نستقبل فنان اللي تجمع ما بين الفاشن وما بين الغناء كدي جي. هو من أب سعودي وأم مغربية، وأول إطلالة ديالو في المغرب اختار أنه يمر عندنا هنايا. هو دي جي ميميد عواد، وغيكون معنا كذلك الشاف موحى. وما تنساوش الفقرة اللي تنوعدكم بها واللي دائما تنقدموها، هي سباق الأغاني توب 5. غادي نتعرفوا على الأغاني اللي داخل سباق الأغاني. يمكن لكم انتم تشاركوا معنا، التحقوا بنا عبر الصفحة الرسمية لبرنامج موزايك أو على صفحة ميديا. إذا بزاف الناس اللي متبعين أخبار الفنانة إليسا وعرفتوا شنو جرى للفنانة إليسا. كاين الناس اللي كانوا في العطلة ما عرفوش بأن الفنانة إليسا اللي قررت بشكل مفاجئ تحدثت على المرض ديالها اللي شفيت منه الحمد لله تماما، وقالت بأنها شفيت كليا وما بغاتش أنها تبين الضعف ديالها. اللي فان ديالها اختارت أنها تعلن على الخبر من خلال أغنية ومن خلال الكليب. الرسالة بغات توجهها من هذا الكليب اللي غنسمعوا الأغنية ديالها، تتشكر فيه لي فان، الاطباء، الاصدقاء، كل الناس اللي ساندوها في المحنه ديالها. الى كل اللي بيحبوني بغات تقول لهم بانها بهم قدرت تكون قويه وتغلب على هذا المرض. اليسا اللي الان الجمهور اللي متبعه والفنانين يعني الناس انصدموا بالخبر لانه خباتو هذيك اكثر من 7 شهور. يعني كنا تنشوفوها في برنامج دو فويس، كانت تخرج من لا سيونس ديال الشيميوثيرابي وتدير الميك اب وتبان تضحك، تتبان بانها مزيانه. الكليب خاصكم تشوفوه لانه تتكلم فيه. كاين اللحظات اللي تنشوفوا اليسا تتبكي، هذاك بكاء صحيح. شاركت مؤخرا، غنات في مهرجان اعياد بيروت باش تشكر لي فان ديالها، وحنا سعداء بانها مرات من هذه المحنه وبغات تشكر لي فان ديالها. وانا بغيت نشكر كل الناس اللي متبعين موزايك، وتانا تنهدي لكم هذه الاغنيه لانها زوينه وتتقول الى كل اللي بيحبوني. رساله من اليسا المستمعين ميديا. مرحبا بكم مجددا مستمعينا الكرام على امواج ميديا. الى كل اللي بيحبوني قطعه كذلك تاهي جميله، يمكن لها تدخل سباق الاغاني على امواج اذاعه ميديا. مرحبا بكم مجددا. نبغي نذكركم بانكم بعد قليل غنربطوا الاتصال ببلال المرميد، وما تنساوش بان ضيوفي في حلقه اليوم غيكون معايا فنان تجمع ما بين الموسيقى ومع وكذلك ما بين الفاشن. هو ميميد عواد غيكون ضيف ديالنا، وكذلك معنا الشاف موحى اللي تيواكب برنامج موزايك في الموسم السابع، وكذلك كاينه فقره ديال التوب 5. اذا غنربطوا الان مباشره الاتصال مع بلال المرميد لانه كان خاصو يكون حاضر معنا، ولكن وصلت الطائره معطله. هو كان فينيز، مهرجان البندقيه السينمائي الدولي اللي تعتبر من اكثر المهرجانات العالم تألقا، وتنقولوا بانه هو اقدم مهرجان سينمائي اللي كاين الان. بلال المرميد تيواكبنا دائما باللقاءات مع ضيوف المهرجانات سواء في هوليود او في فينيز او في مراكش. هو معنا مباشره عبر الهاتف. اهلا بك برونتو بلال المرميد. اهلا بك منتصر، واهلا بالمستمعين ديالك اللي انا نتوقع بانهم توحشوك بزاف في الفتره ديال الغياب ديالك، وتا هما توحشوك حتى نتايا بزاف بلال المرميد. الله يبارك فيك. الوغ شنو جرى لك؟ الطائرات وصلت معطله لانك كنتي غتكون معايا حاضر في الاستوديو، كنتي مشيتي لفينيز، ولكن هذا العام مشيتي اون طونك غيست اون طونك انفيتي كريتيك. كيف كانت الاجواء يعني فينيز في هذه الدوره؟ زياره ديال 48 ساعه فقط، غير باش ما يعني غير ديك الانسان كيبحث على ديك النفس
مهم. ديال السينما الجميله اللي كتنفعنا حتى في لي كرونيك اللي كيمروا عندك في موزايك على امواج ميدي ان. ضروري خص بدايه لا ميزاجور. لا مهم. ميزاجور مساله مهمه ومهمه بزاف. بالتالي هذا الهواء اللي كيكون في هذه الامكنه هذه خص الانسان يستنشقه باش يقدر يكون عنده انطلاقه في كل مره جديده، يتبع جديد ولو انه الزياره كانت قصيره اون طونك كريتيك سيناي. نعم، اذا الدوره 75 ياك بلال تماما من مهرجان البندقية السينمائي اللي فيه كاينين واحد افلام من امهات المهرجانات العالميه، وتنظن هو اللي قديم الان، هو القديم. نعم، من ناحيه القدم، من ناحيه السنوات هو الاقدم بطبيعه الحال. الرياده كاين عند 3-4 ديال المهرجانات العالميه. البندقيه بالخصوص كان برلين وتورونتو في الاونه الاخيره. تورونتو نعم. اللي التحق. وهذا المثال ديال تورونتو علاش كنذكروا دابا رغم انه كنت كتكلم على البندقيه، بمعنى انه لما كيكون الاجتهاد فراه ممكن اذا كان عندك مهرجان انك تنقلوا للدرجه الاولى الا كنت عندك الرغبه وكيتم الاعتماد على الناس اللي مؤهلين، الناس اللي اكفاء وتكون ديك الرغبه في انه تجعل من السينما ما يكونش السينما غير فقط ديفيرتيسمون، وانما الصوره ديال البلاد ديالك كتنقلها من خلال، يعني كتولي السينما اوتي اللي كتستافد منه اكثر من السينما هي اللي كتستافد منه. نعم، اذا دغيا باش نساليو من الدوره 75 مهرجان البندقيه السينمائي اللي تيشهد هذا العام عروض داخل المسابقه وخارجها، اضافه الى تكريم عده شخصيات ساهمت في العمل السينمائي حول العالم. كاينه مشاركه عربيه تتواجد في زاويه افاق، يعني كاين يوم ضعت ظلي للمخرجه سؤدد قاعدان اوريزونتو، فئه اوريزونتو كما ذكرتي افاق. وباش نكون معك واضح من البدايه ديال الموسم يلا بدينا يفتح يرزق. هو انه ملي كتقول افاق فانت كتعطي الفكره كامله. للاسف مازال ما كاينش ديك الحضور اللي يعني اللي كبير، واللي بالخصوص تكون الاستمراريه. المطلوب هو الاستمراريه. مثلا في السنه اللي مضات كان الفيلم ديال فوزي بن سعيدي، فيلم جديد وليلي فولوبيليس، كان في فئه الفينيس دايز. هاد السنه مثلا ما كاينش فيلم مغربي، وهنا كيبان بانه الافلام المغربيه اللي كتحضر فهي كتكون بالخصوص بمجهود خاص من اصحابها. بالخصوص كيكون ديما الانتظار ديال الاسماء بعينها. اذا ما كانش فوزي بن سعيدي او ما كانش نبيل عيوش او ليلى كيلاني او مستقبلا الكلاعي او نعم. او الخماري، فإلا غابت هذه الاسماء او كانت خدات وقت طويل باش انها تنجز الافلام ديالها، فما غاديش نشوفوا مشاركه مغربيه احيانا. ونفس الامر كينطبق حتى على باقي البلدان المغربيه. هذا هو الامر اللي كيستفز الانسان. مثلا لما كتشوف بلاد بحال مثلا ليتوانيا اللي انطلقت عندها طريقه ديال الاشتغال ديالها، فالحضور كيكون باستمراريه. يعني لما كتكلم مثلا على موزايك راه المساله اللي كتشفع له انه تكون عنده مصداقيه هي الاستمراريه متصل. وصلتي للموسم كنظن الموسم 7، فالاستمراريه هي اللي مطلوبه. اما انه تكون ديك ضربه الحظ ديك الصدفه، فالصدفه يعني ممكن انها بحال ضربه النرد كتربح مره، ولكن مرات كثيره كيكون الاخفاق. فهذا هو المساله اللي لما ذكرتي افاق فانت لخصتي كل شيء، بما انه الحضور العربي حضور صغير، باش ما نقولش باهت، باش ما نكونش متشائم من البدايه الموسم، ولو انه هذه الحقيقه، لانه ما كنقوموا الا بنقل ما هو كائن. نعم، هادشي اللي كاين معقوله اللي ممكن نقلوها راه غادي نقلوها. وبالتالي اللي كاين هو افاق. افاق انت ذكرتيها. اذا موسم جديد في ركن سي بي ام، هو طبعا الركن السينمائي الاكثر شهره في البلاد المغاربيه، ركن اللي تشرح فيها بلال النفسيه اللي غادي نبداو بها هذا الموسم الجديد اليوم من خلال موزايك وبلال. تماما. انتظارات والامال، يلا عطيني. انتظارات والامال، وكنتمنى من بعد 3:30 من بعد ما يمر الركن ما تكونش واحد اللمسه شويه واحد اللمسه ديال الاحباط بكل صراحه، لانه كنتكلموا على الاستمراريه. الركن موزايك عنده 7 سنين، الركن ديال سبام عنده 7 سنين لانه تزاد في وسط موزايك. وانت وليد موزايك. وانا وليد موزايك. وانت تبارك الله الان دابا يا صافي. وإلا كنت قلتي واحد الكلمه اللي
سعداتني على كل حال، ولو انها ما بقاش كتغريني بزاف للاسف. كما غادي ندخل في الركن، قول بلال. انه الركن الاكثر شهره واستماع في مجال التخصص اللي هو السينما. نعم. فالحاجه اللي كتحس في النفس المتاثر هو انه 7 سنين سي فري كو شاركنا بزاف ديال الناس في هذا المجال ديال السينما، نقلناهم الامكنه اللي ربما عرفوا يعني مكامن القوه ديال مواعيد اخرى، ديال كيفاش الناس كتشتغل في امكنه اخرى. كنحاولوا انه تكون الجانب ديال المرافقه ديال المنتوج المحلي، ولكن واش في وقت اتخاذ القرار من طرف الناس القائمين مثلا على المركز السينمائي او الوزير المكلف بالقطاع، واش كيتم الاخذ بعين الاعتبار بهذا الشيء هذا؟ بكل صراحه انا في هذه بدايه الموسم وفي الركن ديال اليوم بالضبط كنطرح هذه الاسئله هذه، لانه وهذا الشيء من منطق الغيره، لانه البلاد ديالنا الهامش ديال حريه التعبير الحمد لله متوفر، بالتالي انا هذه الاسئله كنطرحها. ولكن عندي شويه واحد الغصه اللي غادي تمر في الركن ديال اليوم، السؤال ديال زعما الى متى ممكن انه يبقى هذا النفس طويل انك تبقى عندك هذه الاستمراريه هذه، يعني نعم. الاستمراريه في المتابعه ديالنا للميدان. نعم. مزيانه، ولكن خص في الجانب المقابل الموازي يكون رجع الصدى من طرف الناس اللي مشرفين على القطاع، خصو يكون رجع الصدى ايجابي، والا هادشي كيخلينا نطرحوا اسئله. واحيانا كما ما كنقول اليوم اكبر رغبه كتملكني حاليا هي الترقب، وللاسف المرحله اللي كتفتلو عاده الترقب المتسير هي المرحله ديال التوقف، هي اللي ما بغيتش نوصل لها حاليا. ولكن الانسان مزيان انه يكون يحط الفيزيبيليتي شويه لراسو. حاليا كنشوف بانه رجع الصدى ماشي هو اللي كنت كنتمنى هذه واحد 10 سنين قبل ما يبدا هذا المشروع هذا السبائم والاسبام. ولكن على كل حال مازال كاين ديك الشعله اللي ما كنتمنى انها والله يخليها ديما شاعله هذه الشعله سي بي ام. اذا الموعد في الموسم السابع بلال مرميد، وكذلك احنا تنتسناوك فاس بلال مرميد sur Média TV bientôt la rentrée. Bientôt la rentrée avec un nouveau studio, donc بحلة جديدة، ولكن الخط يبقى هو. نعم. الاهتمام النقاش، خلق النقاش اللي يكون حاد احيانا واللي يكون مرافق اعمال ديال السينمائيين اخرين في مرات اخرى، دائما في الجانب المهني فقط لا غير. 180 حلقه في هذا المشروع هذا ديال الاف بي ام اللي هو الابن الصغير ديال السي بي ام. 180 حلقه، الحاجه اللي كتسعدني متصل انه في 180 حلقه ولا سؤال واحد كان كيهم الجانب الشخصي. مشينا في هذا النقاش هذا وانت راك متابع الامر من البدايات ديالو، كنتي من الناس اللي ساهموا في يعني الا كان شي شويه ديال النجاح فانت كنتي من بين الناس اللي كانوا يدعموا هذا المشروع هذا. بالتالي فالاف بي ام بنفس الخط التحريري، ولكن عنده عش جديد، وهذا العش هذا كنت كننتظروا لانه على كل حال ضروري واحد او نيفو فيزوال كان غيكون جديد. وبالتالي قريبا لا رونتري دابا يلاه رجعت ومع كاين دي ديغا في لا سونتي. دونك الوغ بغيت نسول شتك بالقبص ياك لاباس؟ ضربتي شي ممثل ولا شي منتج في فينيز ولا شنو؟ لا حادثه عابره وصافي يعني. اذا الناس اللي غيشوفوك في البلاطو تيلي ما يتخلعوش، يعني قضيه سهله. ان شاء الله غادي نكون ديسي لونجسترومون، لان انا كنعرف انا بانه ما كنخدمش بديك الطريقه ديال انه تسجل حلقات اللي تخليها احتياطيه. بل من الافضل الطريقه اللي كنظن بالنسبه للاف بي ام الطريقه ديالو من الافضل انه يكون يعني الاشتغال على حلقات اللي تثبت مباشره. بالتالي فديسي لا كنتمنى انه نكون كاريمون زولت ما تبقى حتى شي شذره من شذرات الاعلام تكون باينه. سؤال قصير دغيا لان باقا دقيقه على الموجز الاخباري. ب7 سنين ديال سي بي ام وعام ديال او اكثر من عام ديال فاس بلال مرميد، كثروا الاصدقاء او كثروا الاعداء ولا نص مقادين؟ لا كثروا الاصدقاء من الناس اللي ماشي بالضروره عندهم علاقه بهذا الميدان، الناس اللي كيشتغلوا وكيكسلوا في ميادين اخرى، وهذا هو الهدف. والاعداء ما يعني بكل صراحه مازال ما عنديش واحد شويه الوقت باش نحسب عدد الاعداء، ولكن الا كنت يعني انا من الموقع ديالي ما كنشوفهمش اعداء، ولكن على كل حال انت كتشوفني مثلا. لا تنشوفك زازلوز، لان خاصني نقطع معك لان الموجز الاخباري الان كنت نتمنى انك تكون حاضر
معنا ونواصلوا معك هذا اللقاء. تنتمنوا لك التوفيق وباب ستوديو تيتسناك ديال موزايك على ميديان وقت ما جيتي لان خاصنا نهضروا على بزاف الحوايج. خاصنا نهضروا على الفيستيفال د مراكش والعوده ديالو. المهم مني تجي لطنجه مرحبا بك. مستمعينا الكرام راجع لكم بعد الموجز الاخباري وفاس بلال مرميد اللي غتشوفوه في ميديان تيفي وبعد قليل كذلك الجديد ديال بلال مرميد من خلال الفقره اللي تنقدموا لكم برنامج موزايك على ميديان. Bless the fire is a new day. Diggy diggy dee da dee da do die. Original reggae dance hall, oh yeah. Diggy diggy dee da dee da do die. Every day is a new day. Diggy diggy da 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 da. Oh diggy na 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 way. Diggy diggy dee da do die. Bless the fire, it's a new day. Dirty ding dance. This is about Africa again in the place. خوي طريق حيت عاوتاني راني دايس كيما بغيت اسي. ويا ناري راني تاني جيت. قالوك الناس ليك حيقولوا لايس. إيش مازال باقي فيها اللي خبط ويضرب ويزيد. عاوتاني اولي اولي او. Dance حالي فينا letting go say. اولي اولي او. Let me see you dance and let me see you move it. Shake it up, my baby. Shake it down, my lady. Early, oh. Dance hall, every night letting go. Say, diggy diggy dee da dee da do die. Original reggae dance hall, oh yeah. Diggy diggy dee da dee. Vous êtes sur Midi 1. La synthèse de 15h30. Bonjour à tous, avec vous François Ballarin. En Libye, 8e journée de combat au sud de Tripoli. Ces affrontements entre groupes armés rivaux ont fait en une semaine au moins 47 morts et 129 blessés selon le ministre de la Santé. La plupart sont des civils. Des explosions ont été entendues ce matin depuis le centre de Tripoli. Hier, le GNA a décrété l'état d'urgence dans la capitale. Fayez El-Sarraj demande également au commandement africain pour l'Afrique, l'Africom, d'intervenir. Signe de l'instabilité dans la capitale libyenne, près de 400 détenus se sont évadés après une émeute dans leur prison de Ain Zara, dans la banlieue sud de Tripoli. Première session du Parlement irakien ce lundi, 4 mois après les élections législatives. Des élections, on le rappelle, remportées par Moqtada Sadr, le nationaliste chiite, qui pourrait former un gouvernement avec le Premier ministre sortant Haïder al-Abadi au détriment du bloc pro-Iran. Une coalition qui pourrait permettre au chef de gouvernement sortant de se maintenir avec 177 députés, soit plus de la moitié des 329 sièges du Parlement élu le 12 mai dernier. L'Irak, où la menace Daesh refait surface depuis quelques semaines, 8 personnes ont été tuées et 4 autres blessés dans 2 attaques distinctes contre des civils entre hier et aujourd'hui dans le nord du pays. 7 civils ont été tués près de Kirkouk ce lundi selon les services de sécurité. Un policier a également été blessé. Les terroristes ont attaqué un bureau de change et volé $20,000 avant de prendre la fuite. L'actualité en Europe, les Allemands doivent se mobiliser contre la haine. Ce sont les mots ce lundi d'Angela Merkel après les dernières violences de ce week-end à Chemnitz. Pour la chancelière allemande, les marches d'extrémistes de droite et de néo-nazis prêts à la violence n'ont rien à voir avec le deuil d'un homme. Elles visent toujours, selon elle, à lancer un message de haine contre les étrangers, les responsables politiques, la police et la presse libre. Et puisqu'on parle de presse libre, la Birmanie fait l'objet de nombreuses critiques après la condamnation à 7 ans de prison de 2 journalistes de l'agence Reuters. Ils enquêtaient sur le génocide des Rohingyas par l'armée birmane. Le gouvernement britannique appelle à leur libération immédiate, tout comme l'ONU. De son côté, la France, par la voix du porte-parole du ministère des Affaires étrangères, déplore cette condamnation. C'était le plus grand musée d'histoire naturelle d'Amérique latine. Le musée national de Rio de Janeiro a été ravagé hier par un gigantesque incendie. Dépêchés sur place, les pompiers ne sont pas parvenus à le maîtriser. C'est un jour tragique pour le Brésil. 200 ans de travail et de recherche sont perdus, a déploré le président brésilien Michel Temer. Cet incendie a détruit l'intégralité d'une collection riche de 20 millions de pièces. Du sport et du football pour finir ce flash, le Portugais Cristiano Ronaldo, l'Égyptien Mohamed Salah ou le Croate Luka Modric, ce sont les 3 finalistes pour le trophée FIFA de meilleur joueur de l'année. Du côté des entraîneurs, 2 Français, Didier Deschamps et Zinedine Zidane. 3e finaliste, le Croate Zlatko Dalic, qui a mené sa sélection en finale de la Coupe du Monde en Russie. Les trophées seront décernés le 24 septembre prochain à Londres. C'est la fin de ce flash. Merci à vous de l'avoir suivi. Passez une très belle après-midi à l'écoute de Midi 1. Sur l'antenne Afrique, vous retrouvez Entracte avec Mariam. Sur l'antenne Maghreb, c'est le cinéma de Bilal Marmid. Midi 1 à Abidjan 97.2, à Nouakchott 102.4. أهلا
بكم. في يوم العودة لن أخفيكم سرا بأن رغبة واحدة صارت تتملكني، أن أخفض الإيقاع وأن أترقب. تغيب إشارات التحفيز والرداءة تتقوى وأبطالها صار لهم أنصار كثر. لنكن واضحين منذ البدء ولنشرح للمتتبع بأننا لا نتوفر على نفس الأسلحة التي تمنح لدعاة الشعبوية ورواد نشر القبح. اقتحمت الميدان منذ أزيد من 15 سنة بأحلام عديدة وبطموحات كبيرة، والآن أخبر جيدا بأن كثيرين ممن يصفقون لطريقة اشتغالنا في العلن هم أكثر الداعمين خفية وبطرق ملتوية للرداء. وزير القطاع لا زلنا ننتظر منه تحقيق بعض مما وعد به في أول خروج إعلامي له في الFBM. والمركز السينمائي المغربي بإدارته الحالية يقوم بإقبار أغلب مكتسبات سينمانا، والأعمال الدرامية يتهافت على أرباحها أشخاص أغلبهم دخلاء يقصفوننا بجهلهم ويستمتعون حين نتعذب ونتأوه في صمت ويتهموننا في الأخير بالعدمية. في يوم العودة لن أخفيكم سرا بأن رغبة واحدة صارت تتملكني، أن أخفض الإيقاع وأن أترقب. أوجه عيني يمينا وأصغي باهتمام كبير لجاكو ديار يعبر عن استيائه بسبب تغييب مخرجات من المسابقة الرسمية على الأسد الذهبي، ثم أوجه عيني يسارا وأجد بأن الحديث لا زال مقتصرا على لجنة الدعم عندنا وبمدير قطاع صار رئيسا للجنة دعم تابعة لنفس القطاع. أحس بأن جهود سنوات طويلة ومئات الأركان المكتوبة واللقاءات الإذاعية والتلفزية لم تفيد في شيء. لم تعد تستهويني تلك الجمل العابرة التي تهنئني بعد كل ركن موفق أو نقاش مهني صادق ما دامت النتيجة أسا يبعث على الأسى. لم تعد تغريني تلك التصنيفات البالية التي تجعلني الصوت المغربي الأكثر استماعا في مجال تخصصي ما دام العبث في التسيير يستأسد وما دامت مهنة التطبيل هي المطلوبة حاليا. نقاشات راقية كنت على الدوام أتابعها عند أناس يقدسون النقاش في السينما، يقدسون النقاش عموما، وتمنيت دوما أن أساهم في خلق مثيل لها عندنا. حاولت لسنوات ولا زلت أحاول، وإن كان الملل المصحوب بكثير من قلق تزير فيما بعد بعباءة الضنك قد تسلل إلى أزقة مخيخي. الضنك يقتل التفاؤل ويقوي للأسف الشديد عملة التشاؤم. في يوم العودة لن أخفيكم سرا بأن رغبة واحدة صارت تتملكني، أن أخفض الإيقاع وأن أترقب. في العطلة الصيفية استعدت بعضا من عادات قديمة وأكثرت من مشاهدات سينمائية. التقيت عشرات الأشخاص الذين يحبون السينما العالمية ويجهلون كل شيء عن سينماهم المغربية التي أسند تسييرها لأناس يتقنون فقط التجوال عبر أنحاء المعمور. المآسي ترتكب باسم السينما، وتلك التفاصيل الجميلة التي حفزتني على التخصص في المجال صارت غائبة الآن، وحل محلها فرض للأمر الواقع بطريقة صبيانية أحيانا من لدن جماعة استفاقت ذات يوم ووجدت نفسها تدير شؤون السينما عندنا. هناك طبعا فئة قليلة لها ما يكفي من كفاءة صنعت نفسها بنفسها وتطمح لأن يحدث التغيير المنتظر في القطاع. هذه الفئة تحارب أو في أفضل الأحوال يهمش رأيها. صورة معبرة تعبت حقا من التعايش معها والانتظار الذي كنت أحد داعميه صرت الآن من أكبر معارضيه. الانتظار ربما لا ينفع في شيء، ومع ذلك أواصل في موسم جديد. لا زال النفس طويلا ولا زالت الأماني القديمة تلد أخرى جديدة. لا زلت أستقبل ضيوف الFBM بنفس المتعة التي أحسست بها في بداية البدايات، لكن رجع الصدى يصيب بالإحباط وتصير الكتابة اليومية أحيانا درسا عسيرا ومرهقا. أريد أن أواصل دون أن أصير ألعوبة في يد ميكروب لعين اسمه التصفيق المجاني. كنت وسأبقى كاتب ركن ولا أرغب أن أتحول لعارض أزياء. الكبير جون لوك غودار هو من قال يوما بأن الناقد له نوعا ما علاقة بالطبيب، وعندنا غالبية المشتغلين في القطاع يفضلون التداوي بالأعشاب وقلائل من يختارون اللجوء للطبيب. في يوم العودة لن أخفيكم سرا بأن رغبة واحدة صارت تتملكني، أن أخفض الإيقاع وأن أترقب. بصدق سيكون التوقف المرحلة الطبيعية التي قد تلي الترقب للأسف الشديد. إلى الملتقى. ولا السعد باش نبداو على بركة الله اليوم الأول من الموسم السابع. 7 رجال وانا كان عندي 2 رجال في الاستوديو اليوم معايا، وانا سعيد اننا نبداو حلقه اليوم 3 سبتمبر. ولد الدار ما غاديش نبداو به الاول، غنبداو بالضيف ديالنا دي جي مي عواد. مرحبا بك.
شكرا سيدي. كيف داير اخويا؟ لاباس الحمد لله. مرحبا بك. لاباس. اذا انت تجمع ما بين الموسيقى والفاشن، غادي نتكلموا على بزاف الحوايج. انت من اب سعودي وام مغربيه، واول لقاء ديالك في الاذاعه في المغرب انت معنا هنايا. مرحبا بك دي جي ميميد عواد، مرحبا. شكرا على الاستضافه، وانا فرحان باش نكون معكم منتصر هنايا. باش غنهضروا معك بالخليجي بالانجليزي باش باش ما بغيتش بالانجلي فرونسي عرب. تبارك الله عليك. وغادي نتكلموا على بزاف الحوايج، لان تبارك الله انت واجه لعده ماركات عالميه ما نقولوش الاسماء ديالها، في الكوسميتيك، في اللباس، في لي جين، في لي زيسبادري، يعني هادشي كلشي غنتكلموا عليه، حتى في الهواتف، في النقاله. تبارك الله عليك. ومعنا الشيف موحى ما شاف والو. السلام عليكم. انا فخور نكون في السيتيام سيزون ديال البدايه ديالك معنا. النهار الاول بديت معك والحمد لله. كيف دايره مراكش؟ كل شيء بخير الحمد لله. اذا الشيف موحى الناس يعرفوك بانك انت تكون ضيف ديالنا في هذا الموسم السابع. غادي نكملوا نفس المسيره، هي فنانين او ضيوف موزايك تيقترحوا عليك دي زانغريديون. السنه اللي فاتت كانوا 2 والاني ديرنيير كان واحد. دابا صعبت شويه. العام الجاي نتمنى هذا العام نتمنى يكونوا يبقاو 2 بعدا. السمانه الجايه راه ميميد هو اللي غادي يختار لك. ميميد تكون ظريف السمانه الجايه، الله يستر عليك، ما تجي تغير لي شي حاجه اللي ما كايناش. لا ديما انا ظريف، غنختار لك شي حاجه. انت تبارك الله عليك، ما نخافش عليك، واخا تكون شي حاجه صعيبه غتخرج منها شي حاجه. لا عندك تسحب لك بالك. انا ميميد كنتي تعرف تسمع بالشيف موحى؟ بيان سور. اول فيديو ديالو شفتو كيفاش داز في سي ان ان، كنت انا في لندن هذيك الوقيته، وكنت شتا لا ميزون ترونكيل، و تيدوز الشيف موحى. دونك انت الان اليوم معاه. ايوا دابا انتم تقدروا تخدموا واحد الحاجه زوينه. الناس يشوفونا الان تبارك الله عندك الشعر طويل، موحى ما عندوش الشعر، نقدروا نشوفوكم تبدلوا الشعر، نشوفوا واش نشوفوا موحى بالشعر طويل، ها هو بلا شعر بلا طربوش، بلا طربوش. شاف موحى مرحبا. نتبادل انا وموحى. نعم نتبادل انا وموحى وصافي، غير يعطيني الطربوش ديالو. مرحبا. الوغ اللي سمعتي الشيف موحى، نبداو مع دي جي ميميد عواد. انت اب سعودي وام مغربيه، تزاديتي في المغرب، ما مشيتي لانجلتير، كملتي قرايه ديالك، ولكن انت الموسيقى هي اللي خداتك اكثر. الموسيقى باش اثرتي شنو الايدل ديالك، يعني باش انك تقول انا بغيت نكون بحال هذا الارتيست، ولا كيفاش؟ هي صراحه ما بداتش بديك الطريقه، بدات بواحد الطريقه اخرى. انا كنت نقرا في كازا في ليكول امريكان، ومن بعد كنت فين ما تنجح ماميغ كانت كتجيب لي بحال دابا دي بلاتشين ولا شي حاجه، كانت تشري لي وحده بوحده، كانت كتشري لي 2 باش ما نبقاش فهمتي اوكيبي معاهم. دونك الام ديالك الله يطول لها في العمر، وهي تسمع لينا، هي راه معنا مباشره من دبي، نوجه لها تحيه. دونك هي اللي دوزات لك الفيروس الموسيقى بحال هكاك بدات. ومن بعد انا مشيت لندن، قريت، بديت كنقرا، فهمتي، تعرفت على ناس في الميديا وهذا، وصافي. من بعد بديت كندير لابرود في الدار، كنت نقرا في اليونيفرسيتي، وميم طون كان عندي اللابتوب، كنت كندير لابرود غير بوحدي وداك الشيء. ومن بعد جات واحد الفرصه اللي كنت انا في لندن، وجاو عندي قالوا لي كاين واحد لاصواري واش تقدر دير دي جي، يعني دير فيها دي جي. سيتي لا بروميير فوا مشيت، بديت صافي ميكسيت داك النهار. من بعد ولاو تيقولوا لي ديما خاصك تجي في هذيك البلاصه كل سبت تجي في لندن. من بعد صافي بحال هكاك، وصافي شفت راسي بان غادي في داك الدومين مزيان، القرايه مزيانه، هي عندي كل شيء، خديت لي ماستر ديالي وداك الشيء كل شيء عندي. فاش درتي ماستر؟ بيزنس مانجمنت. تبارك الله. عندي داك الشيء ديالي، ولكن او ميم طون تندير لا ميوزيك، تندير الفاشن، او ميم طون. غادي نرجعوا نتكلموا الفاشن. انت موحى عندك وليدات الله يخليهم ليك، واش دوزتي لهم انت الفيروس ديال الطبخ؟ عندي واحد اللي كيقرا في لي كروتريير دو لوزان، بس انا دازت السنه الثالثه ان شاء الله. عندهم 4 سنين. دار الطبخ هو؟ لا، دار المانجمنت كي تيقولوا. دونك هو يجي ويستركتيري كل شيء. كاين واحد يقراو ما كاين ما صح من لو تيغان. المهم كاين واحد كيدير الطب، وواحد كيدير كوزينه طباخ.
طباخ. il est en train de faire la formation ديال الكوزيني في الخارج. دونك حرفة بوك اللي داير غير فوق. البوك اذا اللي عنده 18 عام كيدير الكوزينه دونك جو سوي تري فيير. سميتو زرياب زرياب. وكيدير الكوزينه. زرياب دايوغ زرياب هو من الاندلسيين اللي كانوا تيديروا الطبخ والموسيقى. تبارك الله. هذاك علاش سميتو زرياب. والموسيقى دائما تتكون في الطبخ. بان سي اون ميلودي الكوزينه سي اون ميلودي دونك بحال لانه زرياب هو اللي دار لو كار دو نوت دونك وكان معروف الطبخ حتى هو عنده لا كوزين دو زرياب دايوغ راه كاينه موجود لحد الكتاب كوزين زرياب دونك كان تيدير الموسيقى والكوزينه. الوغ لو ستيل ميوزيكال انا عرفنا بان لونجلتير هي لا سورس ديال لا ميوزيك الكترونيك لا ميوزيك يعني كلشي ماشي امريكان مي سورتو لندن لونجلتير يعني من تما طلقوا او خرجوا دي غران دي جي من بوكو لونجلتير ميماد. منتصر شوف لونجلتير هي انا بالنسبه لي هي احسن بلاصه تقدر تخرج منها الا بغيتي تكون ميوزيسيان ولا شي حاجه ياك بحيث كاين عندك لوبورتونيتي بزاف امريكان سوايا غتمشي النهار الاول غتقاد مزيان وغترجع غتطلع وحده ولا غتمشي وغترجع الامريكان دريم عندك مره واحده. دونك في لونجلتير كاينين بزاف ديال الاوبورتونيتيز كتمشي كتلاقى مع الناس كيصبروا عليك بزاف يكفيك اصاحبي راه خرجوا من تما البيتلز بينك فلويد لي غران دي جي لان لا ميوزيك حتى هي لا بيان سور لي غران دي جي تاع كارل كوكس كاينين بزاف ديال بيتونغ عندهم كاع ما فهمتي لونجلتير كاين بزاف ديال الاوبورتونيتيز انا في هذا الشيء اللي شي نظريه ديالي كامريكان. الميوزيك ديالك الان تطورات واش بقى لو ميم ستيل من الاول اللي بديتي بحال ديب تيك هاوس او لا تبدلات الالكترونيك تبدلات طبعا في الاول كنت كندير شويه ديال الكوميرسيال الكترو ابخي دزت لحاجه اخرى اللي هي انا حسيت في راسي باني مزيان فيها اللي هي الديب هاوس والتيك هاوس. الهاوس راه في السريه شنو هو كوميرس ميوزيك الكوميرسيال ميوزيك سي الكوميرسيال ميوزيك اللي الميوزيك اللي تدوز في الراديو داكوغ اللي كنسمعوا ديما اللي كتسمع ديما هذه كوميرسيال بحال دابا كتكون غادي في الطوموبيله كتسمع هذيك الموسيقى. انا الموسيقى اللي تندير اللي هي شويه اندر جراوند اللي زعما ما تقدرش تدوز في الراديو ولكن كدوز قليله. احنا نعطيوك ان فونغون لاول مره حتى انا ما كنعرفش انا اول مره كنعرف على الاولاني نديرو دير دوب باسكو داك دوب اللي كان خرجته هاجي واحد العامين وخدا بلاصه كبيره في الايت باراد ديال توب 20 في توب 20 في بيت بورت في لو سيت ديال واحد لو سيت عالمي اللي هو اللي تيدوز اللي كياخذوا منه كيشريو منه كاع الناس في العالم الموسيقى. دونك انا كنت في توب 20 في شي 3 موا بقى في لو مورسو تما من بعد في توب 100 وقيلا شي 6 شهور فوالا من بعد وليت كندير لي تور من بعد بزاف من بعد هذاك المورسو باسكو دونك هذاك كان فيه الخير عليك الخير كانوا شنو الميساج بغيتي توصل دوب لان ملي تنسمعوا الموسيقى صامته لان ما كايناش موسيقى صامته انا تعجبني نقول صامته لان الموسيقى ماشي صامته ولكن انا انسترو ما فيه الصوت يعني شنو الميساج بغيتي توصل دابا حنا تنسمعوا الدوب وغنسمعوا له شنو الميساج شنو هي ستي كوا ليستوار ديال الدوب كو استوار شويه تضحك باسكو بديت هاد المورسو في اللابتوب ديالي في الكوزينه جات مزيان كنت اكزاكتومون كنت في ليدز في لونجلتير كنت في ليدز وكنت قبل منها غادي نمشي عندي واحد كيلكو دات في ايبيزا وكنت جالس في الكوزينه والله في الصباح وكنت كنشرب الكافي ديالي واحد شويه ويجيني هاد ليدي ديال هاد لاباس البيس لاين اللي كاينه في التراك وصافي جبت اللابتوب ودرتها هذيك الساعه وخدمت عليها غير هذيك الساعه وساليت المورسو في 4 جور في 4 جور بقيت خدام عليه قبل ما نمشي لإيبيزا مشيت لإيبيزا لعبته سمعوا واحد السيد تما قال لي هذا المورسو ديال قلت له ديالي قال لي واش مسيني قلت له لا قال لي راه كاين واحد لابيل تنعرفها كبيره راه تبغي تسيني هذا المورسو واش تقدر تعطيه لي صيفطته ليه ومن بعد صافي سينيت معاهم. غنسمعوا الدي جي ميماد عواد وراجع لكم كذلك مع الشيف موحى على ميدي 1 في النهار الاول بالموسم السابع من موزايك وحنا تنواصلوا موزايك مع الشيف موحى ومع دي جي ميماد عواد. مرحبا بكم مجددا. شكرا مره اخرى منتصر.
شكرا منتصر. مرحبا الشيف. بارك الله فيك. اذا قبل ما نوصل معك دي جي ميماد عواد الشيف موحى، دابا نهضروا على لا مود ولي توندونس. واش كاين انتم الطباخين الان كاين واحد الفاكهه او شي حاجه من الخضروات اللي هي البرودوي فار دابا على مود اللي تنشوفوا في لا كويزين ولا على حسب كوزينه ماشي مود؟ كوزينه ماشي مود، كوزينه ابداع حتى هي بطبيعه الحال هي ابداع، ولكن باش تقول هذا الكولور بالنسبه لي انا ما عرفتش انا. وهي دابا ولات لا كويزين موليكولير ماشي مود. هي دابا لا كوزين موليكولير دابا كتسمع شي واحد كيقول لك كوزين موليكولير، بعدا هذاك لو مو ايتي مال شوازي من الديبار، يعني الكلمه السميه ديالو ماشي هي هذيك. وما هي راه سيت اون كوزين كي سان، راه ماشي كشحال واحد كيتصحاب له واش الموليكول داك الشيء ما هكاك شي راه ما مزيانش، راه مزيان داخل اللابوراتوار لا والو، داك الشيء طبيعي وطبيعي بزاف، لانه كاع لي زانغريديون اللي كنخدمهم طبيعيين. الحاجه اللي هي صعيبه وهو كيتسحاب له الموليكول، ولكن هي فيها ما يتكل. يعني مثلا كنقبطوا مطيشه، كنقبطوا 4 مطيشات وكنقبطوها تنديروا الكونسونطري ديالها ونصوبوا مطيشه غير قد هكا قد بيه، وهذيك وتتفكتوروها 100 اورو. لا اسمع، هذيك 4 مطيشات كاينين في ديك قد البيه، كترميها في فمك كيطرطق لو كو ديالها، لو كو ديال 4 مطيشات. هذا هو لا ديفيرونس بين كوزين تراديسيونيل اي مالكيه. هي هذيك عمرها ما تطلع، ولكن ديما خصها تخلط مع لا كوزين تراديسيونيل. وانت تستعملها بديتي تستعملها؟ لا لانه المغرب كوزين مغربيه خصها شويه تقالها وشويه ديال سميتو. ها هي مودرن في الشكل ديالها، اما باش تدخل لها دي شوز وي تدخل في ناحيه الدسر ولا بزاف د الحوايج، لانه تقدر مثلا دير دي بي ديال المنون في شي ولا تقبط مثلا لي بي ديرهم مع السكسو باش المرقه ديال السكسو ترجعها بي، لانه الكونسونطري باش يكون مجهديه. يعني ذاك الرواد تجمعوا في دي بي ديال الرواح ويتقطع ويتطرق لك فمك مع الكسكسو مخلط. هذا هي ما باش تكثر داك الشيء ثاني الناس ما كيتيقوش وكيتخلعوا. هذا هو المشكل. ولا مود من ناحيه كيف تنقولوا لا اسكو لا كوزين اون مود ولا كاين شي توندونس. كل شاف كيتبع واحد الطريق ديالو، يقدر يقول مثلا هاد 3 شهور لهاد الشهر بغيت نخدم الكونكومبر مثلا الخيار، او نقدر نقول بغيت نخدم الفكوس الخدمه هذا الشهر، بغيت نخدم على الفكوس، غدا بغيت نخدم على سي لي برودوي دو سيزون. ما يمكنلكش تحنقز لي سيزون. انا بالنسبه لي كل واحد هنا في الخارج كاين دابا لي ليغوم ما بقاوش عندهم الخضره، ما بقاش عندها لي سيزون. حتى الفواكه العام كله ناكلوا موجودين. تقدر تاكل المشماش دابا. نعم. ايوا وشنو هو البرودوي فاغ بالنسبه لك دابا انت الان؟ يلا المود ديالك الان. مطيشه مطيشه ماشي مطيشه، سي ان فروي. سي ان فروي، ما نقدر نقول سي ان فروي، نقدر نقول سي ان ليغوم، لانه بيرسون نو ديفيني ني فروي ني ليغوم. يقدر يدخل مع الليغوم، يقدر يدخل مع لي فروي كيف ما استعملتيها. وانت ميماد شنو هي حيت انت غندخلوا لا فاز، لان يمكن ما تتعرفش محال هو تبارك الله عليه الي موديلز، يعني عارض ازياء، وكذلك تبارك الله وجه لعده ماركات دوليه وطويل تبارك الله. ياك ولا لا؟ خريتي تتشبه لا فامي الاب ولا الام؟ تنشبه الام ديالك. نعم. نبغي نذكر المستمعين بانك انت اول اطلاله ديالك في الاذاعه معنا في المغرب. تاخذ واحد الحميه باش، لان انت عارض ازياء في الخارج، يعني كاينين دي نورم ماشي بحال في المغرب او في الوطن العربي اللي ما كانت يكونوا تنشوف واحد نتكلموا على الاولاد، نتكلموش على البنات، لان تيكونوا ميسكل عضلات، يكونوا او تنشوفوا في اوروبا او امريكا اللي ما كان ضعاف بزاف، تشوف وجههم صفر تقول غادي يموتوا. صوت عليه يطيح. لا منتصر، وشوف في لامود كاينين بزاف ديال لي كاتيجوري، ياك كاين الكاتيجوري اللي الكاثوليك هذيك خاصك تكون فيك الموت. خاصك ما تقولش تاكل، كتكون فريمون كتكون ضعيف بزاف. Ça c'est imposé par les maisons de haute couture et par les agences. et نايت صداع على هادشي اللي مانكان، لان بزاف د الحوايج تيجراو، يعني يا ميم دي كا دو سويسيد شي لي مانكان مساكن. بيان سور باسكو يل ديبريم ا سارتان مومون، فتبقى انت ما كتاكلش، كدير بزاف ديال السبور باش تبقى في واحد البوال اللي هو يسمح لك باش تبقى دير هذاك الخدمه. كاين بزاف الناس حيت شوف الا ما كنتيش كتاكل راه كتدخل بديبرسيون. وانت كيفاش قنعتيهم؟ يعني انا تنعرفك مزيان يعني، ولكن الناس اللي ما تعرفوكش، يعني عندك ان لوك
ماشي تتشبه الاخرين يعني ان لوك امبوزون ان لوك ما نقدروش نديفينيوك انت واش عربي او لا سود امريكان ولا هندي ياك ولا لا واللي شافوا المره الاولى ما ينساش فوالا اكزاكتومون يعني كيفاش امبوزيتي الاسم ديالك نتايا كان سهل بانك انا كماركه عالميه ديال الجينات بلا ما نقولوا الاسم غنجيبك وتشهر لي الجين ديالي في اشهار او ماركه اللي انشفناها مؤخرا راه هي ديال الهواتف الذكيه انك تتش التليفون وكذا او يعني كيفاش قنعتيهم يعني شنو لو بلوس ديالك نتايا صراحه ما كاينش شي بلوس منتصر هو شوف انا في الاول هذوك الماركات كاملين كنت كنعرضوا عليا ديما لي فاشن شو كنت كنمشي غير هكاك فهمتي ما كنتش كاع باغي ندير هذا الشيء انا من الاول هذا الشيء ديال لا مود وهذا الشيء ديال انت لاباس ديالك هي الموسيقى يعني كنت ندير غير الموسيقى وتلمو كنت كنعرف بزاف الناس في لا مود كانوا تيقولوا لي فهمتي هذوك راه عندك واحد الوجه تيقولوا لي راه علاش ما هذا وهذا ما ديرش وزعما الناس راه يبغيو يديروا معاك بزاف د الحوايج وداك الشيء واحد النهار كنت في واحد الفاشن شو اللي هو كبير ديال واحد لا مارك كبيره كانت الهوستا ديالو هي واحد المانكان كبيره فيكتوريا سيكريت وكنت انا انفيتي تما وهي فاش شافوني ديك لا مارك ديال الجينات تما جا عندي الماناجر ديال لا مارك قال لي نقدر ناخذ لي دوني ديالك باش نعطيهم الناس ديالنا بغيت فريمون نخدم معاك سيتي ان فرونسي قلت له بيان سور ما كاينش حتى شي مشكل نقدروا اي وقيته نتلاقاو هذاك الشيء قال لي صافي غدا خاصك دوز عندنا لاجونس مشيت لاجونس ضربت حظ يعني لاجونس مشيت النهار الاول درت الكاستينغ صافي كنت سيليكسيوني ديريكت من بعد ب 5 جور درت واحد لا مارك ديال هذيك لا مارك في واحد الجينات واحد كاتالوج الجينات دابا انا هو لو فيزاج ديالها دونك مي سي بيان مغربي طبيعه الحال يعني عربي لانه تشرف مغربي من الام ولكن الاب سعودي انه يعني امبوزي الاسم ديالو وان ماركه لان واش كاين تتحسوا كاين نوع من العنصريه شويه لان يكون عربي يدير هاد لا مارك لان انت تبارك الله عليك انت سعودي مغربي يعني عندك دو ناسيوناليتي يعني واش كان سهل بالنسبه لك ولا هي شوف منتصر كما قلت لك قبيله الا كنتي فريمون عندك شي حاجه وشافوها فيك راه ما تتبقاش العنصريه سي فري كتكون في العنصريه فاش كتكون واحد في الاختيار بحال ملي تيحطوك انت وتيحطوا 4 امام فاش لاجوا عندك انت الاول وصافي ما تتبقاش عنصريه غير خاصك تكون بحال اللي تيقولوا ايزي جوين ما تكونش كتاخذ في خاطرك وفهمتي في اي حاجه في اي دومين حتى في الطبخ راه يقدر يجي شي واحد يبقى فهمتي يخسر لك فهمتي المزاج ديالك هذاك الشيء اللي كاين ما كتقدرش تعطي 100% ما عمرك ما تسمع حتى شي واحد ودير غير داك الشيء اللي تيقول لك راسك نعم اذا غنرجعوا لك يا شيف محا غنسمعوا ان اوت مورسو من الموسيقى ديالك غنديروا الشيك هذا لو مورسو علاش يتكلم عواد كيفاش جات الفكره ديالو هذا المورسو جات الفكره ديالو صراحه كانت غير في الاستوديو بديت كنت في الاستوديو عندي في دبي كنت جالس بديت كندير لا برود بديت كندير لا برود داك النهار من بعد جاتني ليدي ديال داك الفوا داك الفوكال وصافي حطيته تما خدمت عليه من بعد صافي ساليتو صيفطتو لابيل من بعد هو عاوتاني فريمون مشى بعيد باسكو هذا وصل اكثر من دوب وصل للتوب 11 في تراك سورس وصافي دونك حتى هو من بعدو درت بزاف ديال لي طور تا هو كان عليك فيها الخيل تا هو فيها الخيل غادي نسمعوا له وراجع لكم مع الشيف موحى ودي جي ميميد على ميديا
تبارك الله عليك ميميد عواد. ميرسي الله عليك. ميرسي خويا منتصر. الموسيقى نبغي نذكر المستمعين ان نهار الخميس غادي يكون واحد الروبورتاج اللي جريته نهايه الاسبوع الماضي مدينه مراكش اللي تنظم فيها واحد المهرجان اللي تحتفل الدوره الثالثه ديالو احتفل بها اللي تهتم بالموسيقى الالكترونيه. سي لو فيستيفال اطلس ميوزيك الكترونيك وتجمعوا فيه كذلك لا كولتور وبزاف الحوايج. كي تشوف انت لا سين ميوزيكال واش عندك تسمع بلي دي جي ماروكان عرب اللي يقدروا يديروا الاسم ديالهم ولا باقي خاصنا شي حاجه ميميد؟ نو بيان سور كتبدلات دابا على شحال هادي ما كانش الدعم من عندنا حنا في المغرب. كانت واحد الموسيقى اللي هي كانت واحد لافاك ديال لاغيمبي ديال البوب كان الهاوس فهمتي قليل فريمون قليل. مي دابا تبدلات كما تيقولوا تبدلات الدعوه الناس تلاحوا بزاف لهاد الالكترونيك ميوزيك. ولكن راه شوف الالكترونيك ميوزيك راه فيها بزاف ديال لي كاتيجوري عاوتاني فهمتي. فيها الكوميرسيال فيها الديب فيها التيك فيها لا تكنو فيها لا تيك هاوس فيها المينيمال. دونك كاين بزاف د الحوايج اللي يقدر بنادم يسمع لهم. ودابا حنا في المغرب ها انت كما قلتي كاين دابا هذا الفيستيفال. كاين واحد الفيستيفال اخر غيطرا في مراكش كاين في الصويره يعني بارتو يعني لا ميوزيك الكترونيك بدات عندها لي فان ديالها بيان سور. وانا اللي عجبني وغادي نرجع في هذا الروبورتاج عندي نهار الخميس يعني ما كانش بيبليك مغربي يعني نجوا خصيصا من الخارج باش يتلاقاو مع لي دي جي باش يسمعوا لي سون. كل واحد يجيب حاجه. واللي يعجبني انهم عارضين على دي زارتيست بانتر على الناس اللي دايرين لي سكولتور. يعني ماشي تجي تسمع الموسيقى وتشطب شي بحالك ولكن كاين ان اسباس كولتورال مفتوح. اي سا سي تري بون انيشياتيف بيان سور. دابا حنا لي فيستيفال اللي ولاو تيديروا ولاو الناس كيجيو عندنا بزاف الوغ كالكونترير حنا كنا كنمشيو عندهم باش نخرجوا ونسمعوا لذاك لو ستيل ديال الموسيقى. ولكن دابا ملي ولاو الناس كيجيو عندك صافا دير كو حنا غاديين في الطريق الصحيحه. ما تنقولش هذيك الموسيقى اللي خاصها تكون في المغرب ولكن خاص يكون واحد شويه الاهتمام ليها فهمتي. باسكو حتى هي فهمتي واحد لو جونغ دو ميوزيك اللي كيعجب الناس بزاف في المغرب وما كانوش كيقدروا يخرجوا يسمعوا ليه في البلايص. كان ديك كما قلت لك كان بزاف ديال البوب كان بزاف ديال لاغيمبي. مي مانون صافي فهمتي تبدل داكشي ولا الالكترونيك ميوزيك معروفه بزاف في المغرب دابا. نعم. كما قلتي كاين لي فيستيفال بزاف. نعم. وانت تبارك الله عليك تتميكسي يعني تتميكسي في بلدان اخرى ويمكن غتمشي الاسبوع المقبل لاسبانيا قلتي لي غتميكسي اوسي. سي فري غادي نمشي عندي 3 ديال لي دات. منها وحده في واحد لا راديو مشهور ديالهم في مغربيه في المغربيه. عندي اون دات في واحد البلاج في مغربيه اوسي. وعندي واحد لا دات في مالاغا في واحد لا بواط من احسن لي بواط اللي كاينين تما. دونك غادي نمشي بور 3 جور
نمشي من عندكم من هنا لتما من هنا مرحبا. دونك تدير لهم لا ميوزيك ديالك وتدخل شويه الجره شويه ديال الطقطوقه يعني يا با لا توش. انا لان الموسيقى لا انا المغربيه جاتني واحد الايدي دابا هي ملي غنبدا نقول لهم بحيث انا قبل ما ناخذ لي دات ديالي كاينين شروط كنديرها بحال الكونطرا. شنو بغيت بحال دابا شنو بغيت في الماكله شنو بغيت يجيو لك في الطوموبيل هذا يا اون فيش تكنيك يعني. انا دابا جاتني واحد ليدي هو الشاف موحى غنبدا نديرو في ليكرون اللور عندك لاسبيراسيون غنبدا نديرو اللور في شي فيديو بدا يدوز كيهز البيض وداك الشيء وكيدير شي لعيبات بشي شويشيه فيديو ديال الطبخ داكا وانا تنميكسي هو ورايا اكسلونت ايدي عليها فوالا بس با وي سا با ايتر اوريجينال بيان سور سي ان ولا دير شي شو كوك شو. كاين واحد الطباخ فين غادي سميتو في مربيه كي سابيل الريستورون ديالو البيبو راه كاين تمايا في واحد الفندق ما تنديروش اشهار حنايا ديال المهم واحد المطعم ومع الطباخ معروف عطينا عيد اسم الطباخ واخا زيد دابا قلتي الريستورون داني غارسيا voilà Dani Garcia. Bah, c'est l'un des meilleurs. Bien sûr. C'est la cuisine. Sûrement مشي ناكل تما. دير لهم فلافي تقول لهم يعشوك تما. هو صديق. نعم. إذا الشيف موحى كيف كانت لاني بالنسبة لك كنت مشارجة كولينير لأن تبارك الله عاد كنتي في الفلبين عاد جيتي من الفلبين شنو مشيتي دير في الفلبين؟ الوغ اول مره خصكم تعرفوا بانه يلاه حلت السفاره المغرب حل السفاره ديالته تما اول حاجه دونك باش يتعرف المغرب في الفلبين درنا واحد الشهر ديال فيها لا غاسترونومي فيها الكرافت يعني داك الحوايج المغرب الصناعه التقليديه المغربيه وفيها كل شيء يعني فيها الموسيقى فيها بزاف الحوايج ودرنا شهر وكان اقبال كبير وبالاخص في الفلبين كانوا الناس ما كيعرفوش كوزين الطبخ المغربي حماقوا عليه وكان واحد الريستورون كنا حليناه فماغ اللي هو كان عامر مع الغداء ومع العشاء طول الطون كومبلي وطلبوا المنظمين باش يزيدوا مازال فهذا سميتو في هذا البرنامج وزيدون بغاو يحلوا مطعم مغربي في الفلبين. اذا كانوا بزاف الحوايج وهذا شرف للطبخ المغربي والناس راه غاديين كاين عند مشاريع اللي هما جايين ان شاء الله. نرجعوا لكم بعجاله بعد الموجز الاخباري باش نتكلموا على المشاريع المقبله ونبغي نذكركم انه يكون معنا توب 5 غنعرفوا الفنانين اللي دخلوا لسباق الاغاني هذا الاسبوع. غنديروا وقفه موسيقيه نديروا جديد ابتسام تيسكت الظالم قطعه جميله غنسمعوا ليها ونبغي نذكركم مستمعينا الكرام يمكن لكم تفاعلوا معنا عبر الصفحه الرسميه لبرنامج موزايك اقترحوا علينا الفنانه اللي بغيتوا يكونوا حاضرين معنا او كذلك طلبوا فنانه اللي يدخلوا لسباق الاغاني ابتسام تيسكت. ورجعنا لكم في الجزء الأخير من اليوم الأول من الموسم السابع. كثرت عليكم ياك برنامج موزايك وحنا ما زلنا مع الشيف موحى ودي جي ميميد عواد. قبل ما نعطيكم الفنانين اللي داخلين معنا سباق الأغاني الشيف موحى كالعادة غادي نتلاقاو معك كل يوم اثنين مع اختيارات ضيوف برنامج موزايك والاقتراحات هذا العام. أكيد غيكونوا دي تشالنج. منتصر كنطلب منك حاجة واحدة هو طلب من الضيوف ما يبداوش ثاني يكثروا داك الشيء يكون صعيب داك الشيء يكون غير حويط داكور. ميميد الان كي تشوف راسك انت دي جي موديلز شنو نتايا الان دابا انا الموديلينغ غادي يبعدك على الموسيقى؟ لا جامي باسكو الموسيقى بديت هي الاولى و ما تقدرش تاخذ نقدر نخرج من الموديلينغ ونبقى في الموسيقى باسكو تنشوف راسي احسن في داك الدومين. و شحال فيك تبارك الله في الطول؟ مترو 92 او نسولو شحال عندك من عام؟ شحال تعطيني؟ ما عرفتش على 22 ما عرفتش حيت كيبان ميغ في العقل وتبارك الله عليه الى تري ميغ. لو باقي شاب ما فيش شيء. ما كنقولش شحال من عندك ماذا صافي نجي 30 دابا 30 سنه باقي شباب يعني النصيحه للشباب اللي بغاو يدخلوا للموديلينغ وشنو تقول لهم؟ لان كل واحد لاحظنا كل شيء باغي يولي موديل الان. تيقول راني موديل بزاف تنشوفهم في سور انستغرام وداك الشيء في الو شنو تقول لهم؟ شوف النصيحه الوحيده منتصر هي الواحد فاش كيبغي يدير شي حاجه ما خاصكش تسمع حتى شي واحد بحيث دوك اللي كتسمع لهم غير غادي يشوشوا عليك ياك شي حاجه الا كانوا لي جون دو ميتي
دو ميتشي شي حاجه في راسك جو ان جريت غتمشي غتقلب عليها ما تبقاش مخبي وكتسنى كدير تصاور في انستغرام وفيسبوك وفي داكشي باش بنادم يدير لك لي لايك لا عندك اللوك عرفتي راسك انت غتكون عند الناس اللي بغاوك وغتفغيمو غادي يحتاجوك في الموديلينغ سير دابا لو بروبليم منتصر كو لي زاجونس اللي كاينين في المغرب ما تيدعموكش عالميا كتبقى محدوده كتبقى غير كدور في المغرب دونك الا بغيتي خاصك الحاجه الوحيده اللي بغيتي تخرج وتولي تخرج العالميه خاصك جو بونس خاصك يفو كيتي لو ماروك باسكو دوماج تخدم على راسك يعني تخدم على سي دوماج باسكو لا ماروك سي فهمتي ما بقاش عندنا كاينش الدعم ديال الفاشن ماشي دعم يمكن فاشل لان ما تنشوفوش بان الراجل خاصو يدير موديلينغ او المراه يعني يدير موديلينغ كاينين دي جون كاين دي زيدي غوسو افكار تقول لك لا الراجل ما خاصوش يدير ديفيلي ما خاصوش علاش كاينين ناس يقولوا ايوا كاين الراجل اللي يقول لك حتى الراجل ما يطيبش المراه طيب او معنا الشاف محامي ايوا هادشي ما كاينش دابا هاد الوقيته راه ما بقاش الراجل والمراه كلشي تيدير خصهم يتعاونوا بجوج خاصك تكون خاصنا نكونوا شويه اوبن في راسنا ما نكونوش غير صافي حاجه وحده اللي كديرها المراه ما يديرهاش الراجل فهمتي وصافي ديال الناس. نعم المشاريع المقبله ديالك كاينين دي تورني كاينين دي خدام على دي تراك على دي مورسو جداد. عندي واحد دو تراك غادي يخرجوا من اكبر لي لابيل كاينين دابا في لا هاوس ما غنقولش سميه ما غنقولش سميت تراك مي واجدين صيفطهم سينيت لي كونطرا غادي يخرجوا تقريبا من دابا واحد 3 مو ولا 4 مو يعني ملي تيخرجوا هكذا يعني ملي تيدوزوا في اذاعات وداك الشيء تيوصلوك شويه الفلوس ديالهم ديال الفيزيون ديالهم تيوصلني كلشي سا باي بيان صافا شوف كتخلص مزيان في الايتون ميوزك بحال دابا ملي كيدخل بنادم كيسمع الموسيقى ديالك في ايتون ميوزك كاين واحد تقريبا في كل ما كيسمعوا كاين واحد $50 فهمتي نص دولار ودير باش نبداو حنا ندخلوا دير علمنا ونبقاو نديروا نطلبوا المستمعين ميديا انت هما يلا يعاونوا يلا لا ولكن الحاجه الوحيده اللي هي اللي تقدر فريمون تخليك تمشي بعيد هي دير الموسيقى مزيان ولكن هذاك الشيء اللي غتربحوا فاش كتبيع ما غتربحش بزاف كتربح في لي طور فاش كتمشي كتبحال دابا لي فيستيفال كتمشي لي بواط كتميكسي هناك فين كتاخذ شحال ما بغيتي انت مي باش توصل لهذيك هذيك البلاصه خاصك تكون ديجا مصايب موسيقى زوينه وكتعجب الناس وديجا خرجت للساحه داك الشيء. انت الوجه لعده ماركات كاينين دي مارك اللي تتمنى كاين شي مارك تتمنى تكون الوجه ديالها كاين واحد لا مارك اللي كبيره حتى هي عيطوا ليا كبيره بزاف في ما نقدر ما عرفتش نقول السميه ديالها دابا ملي سولتيني غنقول لك لا انا سمعتها صافي ماركه عالميه هي باش غادي دير اشنو غادير كنت خداوني في دبي باش ندير لهم لي بارفان ديالهم هي تقريبا من حتى انا كنت كندير ديك البارفان قبل ما يعيطوا ليا فكانت واحد فريمون سي تري بيان سي تري بيان ما شاء الله عليك. ايوا هادشي اللي كاين دابا بوغ لا مود. والناس اللي ما تعرفوكش وعرفوك الان في السوشيال ميديا شنو داير في www sur Instagram c'est www.instagram.com/MEMED AWAD Mehmed Awad et عندي نفس لو نون في كاع فيسبوك في ساوند كلاود في يوتيوب Mehmed Awad فهمتي غير ديرها صافي تنهضر مع كل شيء انا في انستغرام شوي جونتي تبارك الله عليكم بقى هكا ما تبدلش ونتمناو اننا نسمعوا عليك حوايج زوينه ويفيق اننا نشوفوا وجه عربي في ماركات عالميه. شكرا لان انا شفت لي بوبليسيتي ديالو مالوغوزمون بون انا تنعرفو ولكن ما تيبانش بانه عربي او مغربي او سعودي فهمتي دونك كنعرفوش الوجه ديالو. الشيف موحى تنتمناو لك التوفيق وشكرا انك جيتي وكما العاده حنا دائما تنتفايلوا بالخير معك ملي تتبدا معنا دائما موزايك غنضربوا لك موعد الاثنين الجاي ان شاء الله. بالتوفيق وتحياتي للمستمعين في مراكش. شكرا. انت تحيه للمستمعين ديالنا انت من السعوديه والمغرب والامارات والخليج كله دابا جامع الخليج كله. شكرا. غنختاروا ان صون دابا دغيا قبل ما نعطي الايباد شنو نعطيو للمستمعين واتش كان دو هو ديجا واقيلا راه خدام في هذا هو هذا المورسو كنت صايبتو هادي واحد العام لا ميم شوز صايبتو توب 100
مشى بعيد مراتب كبرى في مراتب كبرى في السيلينغ في كل شيء. من بعد منه درت كيلكو دات في البرازيل على قبل التراك باسكو كان في البرازيل بزاف كيطلقوا داكشي. مشيت للبرازيل من بعد منه درت كيلكو دات في تبارك الله عليك. مشى بعيد تبارك الله عليك. ونشوفوك في السعوديه لان الان الحلم ديالك هذاك انك تلعب في السعوديه لان دابا الان السعوديه كاينين فنانين ولاو تيقدموا مهرجانات الحفلات وانت ابن السعوديه دونك تمشي السعوديه مره تمشي وي باقا عندي العائله عندي لا فامي عمامي ولا عمامي باقي تنمشي ديما مره تنمشي ندير العمره. تبارك الله عليك. دونك ضروري تنمشي للسعوديه. داكور تبارك الله عليك ميميد عواد. ميرسي بوكو الاستضافه منتصر وفريمون هذه كانت واحد الجلسه مميزه باسكو هضرت على بزاف د الحوايج اللي ما عمري ما هضرت عليهم في المغرب. سي لا بروميير فوا كنت نهضر على الموسيقى فاشن. مرحبا. كو لي انترفيو كامل اللي كنت كندير درتهم في لندن درتهم في باريس في دبي في الاسبان. هذه سي لا بروميير فوا معاك انت وان شاء الله ما تكونش الاخرى. انا سعيد انا ماشي الاخرى هذه البدايه و تو فيان كون تو فو ملي يكونوا لي تراك. مرحبا بك موحا. ميرسي بوكو. شكرا منتصر. شكرا لكم بعد ما نستمعوا لميميد عواد على ميدي 1. شكرا.